السلام عليكم ورحمة الله. غادي نطرقو لواحد الموضوع مهم اللي يجازيكم بخير. الأسرار ديال الدار وما تقولهم حتى شي واحد، أسرار ديال الدار ما تقولهاش. كاينين اللي كيقول داكشي اللي كيدير في الدار وداكشي أنا كندير أنا ولا الدار هادي وهادي. الأسرار ديال الدار ما تقولها حتى شي واحد. إلا عندك شي سر خبيه عندك، ما تقولها حتى واحد. إلا قلتيها لشي واحد راه غادي يستعملها ضدك. إلا قلتي شي حاجة اللي ماشي هي هاديك، راه إلا بينك وبينو شي حاجة راه غادي يكون ضدك. السر ديالك ما عمرك تقولها حتى شي واحد، والصديق ولا أي واحد فين ما كان باش ما كان ما تقولهاش. السر ديالك خبيها عندك. إلا مشيتي حتى قلتيها صافي راه صافي ما بقاش غادي يتخبى، غادي يوصل. الأسرار ديال الدار بينك وبين المرأة، بينك وبين الولاد، بينك وبين الخوت ديالك، بينك كلشي ديال الدار. العائلة وداكشي ما تقولهاش. السر ديالك ما تقولها حتى شي واحد، خبيه عندك، حيت غادي تستعمل ضدك. إلا قلتيها عارف بأن هو غيديرها السلاح، الأسرار يتخباو. اللي عنده شي سر يخبيه ما يقولهاش. السلام عليكم.